سؤالي امرأة توفي عنها زوجها، هي في الشهر التاسع من حملها، الآن بالنسبة للعدة دكتور تعتد بوضع حملها ولا الأربع أشهر لا وعشرة؟ لا لا، بالوضع. قال الله تعالى: وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن. أبدا ما فيها يعني خلاف. لا، فيها خلاف، بس هذا رأي الجماهير، ما خالف إلا واحد بجوز سيدنا عبد الله بن عباس فقط. أها تمام. وهذا في واقعة حال في حياته عليه الصلاة والسلام. امرأة مات زوجها وبعد جزء 14 يوم قال لها النبي عليه السلام: قد حللت فانكحي ما شئتي. هذا نص في أيوة. المسألة، والله أعلم.